السلام عليكم خوتي خواتاتي، كاملين لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله نشارك معكم الشباكيه بطريقه ديالي، الطريقه بسيطه. اي وحده اللي ما عمرها صوبت شباكيه يمكن لها تصوب بهذه الطريقه، وكتجي معسله وكتجي كلها مجعبه، يعني كتجي هكا الشباكيه شاربه العسل. بطريقه بسيطه. اللي بغات تعرف الطريقه تخليكم معايا تكملوا معايا الفيديو حتى الاخر. بسم الله على بركه الله. عندي هنا واحد زلافه لاروب ديال الجنجلان ما مطحونش، ملي كنطحنوه كتعطينا زلافه عامره ديال الجنجلان، تقريبا 2 كيسان ديال الجنجلان. عندي هنا واحد 2 معالق ديال النافع، 2 معالق ديال حبه حلاوه، واحد الكاس ديال الزيت. كندير انا كلشي في المونينكس وكنطحن كلشي مع بعضياتو، كتجي ساهله، ما كنحتاج نعاد نطحنو ولا نديو عند العطار يطحن لينا ولا شي حاجه. في الخلاط الكهربائي كنطحنو كلشي. هنا كما شفتوا درت كاس ديال الزيت وكاس ديال الزبده دايبه. كندير واحد المكعب ديال الزعفران، ضامه ديال الزعفران. كندير هنا واحد تقريبا نص كاس ديال الخل، نص كاس ناقص واحد شويه ديال الخل، واحد القريصه ديال الملحه. صافي هنا كنزيد كاس ونص ديال الماء زهر. يمكن نديرو كاس، يمكن نديرو كله ماء زهر، يمكن نديرو كاس ماء زهر ونص كاس مثلا ديال الماء. انا المهم ما درتش الماء، ما عجنتش بالماء، درت غير الماء زهر كاس ونص كتدي لينا. صافي طحنت في الخلاط الكهربائي، طحن داكشي حتى كيتطحن مزيان، ضروري يكون عندنا الخلاط كيطحن لينا مزيان. هنا مع الدقيق عندي هنا كيلو ديال الطحين خاص بالحلويات. درت هنا 2 معالق ديال القرفه، درت واحد ساشيه ديال خميره الحلويات. صافي هنا عندي المسكه الحره، كما كتشوفوا كنوريكم هنا المسكه الحره يعني اللي كتكون مسكه الحره كتشوفوها ما كتكونش بيضه. هذيك اللي كتكون بيضه بزاف راه ما كتكونش مسكه حره. انا غنوريكم باش تعرفوا المسكه حره. هذه كتكون شويه صفراء، وكنهزوا واحد الحبه ملي كنبغيو نجيبوها من عند العطار، كنهزوا واحد الحبه ديال المسكه حره وكنضغوها في فمنا. الا مضغناها ولات لينا المسكه يعني بحال المسكه اللي كنشريو كما كتشوفوا معايا، كتكون مسكه حره. ولكن الا درناها في فمنا ولات بحال سنيده، يعني تفرتت ولات بحال سنيده، هذيك راه ما كتكونش مسكه حره، كتكون مزوره. كيديروها يعني كيديروها على اساس راه مسكه حره، ولكن هي ماشي مسكه حره. ديما ملي تمشيو تشريو مسكه حره جربوها بهذه الطريقه، خذوا حبه. انا كنمشي ناخذها كنجربها عند العطار، كناخذ حبه كنمضغها، اللي عطاتني يعني اذا تعلكت ليا فمي كنعرفها راه مسكه حره. الا تفرتت ولات بحال سنيده كتعرفوها راه ماشي مسكه حره. هنا حكيت واحد الجوز عندي كبيره، حكيت تقريبا الربع منها حكيته مع الدقيق. هنا الخليط اللي طحنا كما كتشوفوا معايا، كما قلت لكم ضروري يكون هذا الخليط مطحون مزيان باش ما يبقاش فيه ديك هكا الحبيبات ديال الجنجلان ولا النافع ويقطع علينا العجينه. اللي ما عندهاش الخلط هكا المونينكس كطحن مزيان، من الاحسن طحنوا هادشي هو الاول في هكا في المونينكس كتطحن العطريه، وعاد ديروا هكا في الخلاط. انا عندي الخلاط كيطحن ليا مزيان، كندير كلشي في الخلاط وكتجيني شباكيه ساهله، ما كديش ليا الوقت بزاف، في واحد الوقت قصير كنصاوبها. صافي ديك الخليط اللي شاركت معكم كيجيني مع كيلو ديال الدقيق، هو هذاك، ما كنزيد ما كنقص، ما كنزيدو لا ما لا والو. دابا تبارك الله رمضان راه قرب، يجي وقت الشباكيه. دابا الناس اللي عندهم العائله ديالهم على برا راه بداو كيصاوبوا الشباكيه، كيصيفطوها لحبابهم. والناس اللي بحال اللي كيصاوبها لراسو راه كتبقى لنا ديك 10 ايام ولا هذيك كنصاوبوها. هنا كما كتشوفوا معايا كنقطعوها، يعني العجينه تكون ما تكونش مرخوفه بزاف وما تكونش قاصحه بزاف، كتكون يعني العجينه تكون هكا كما كتشوفوا معايا ما كتخشيش صبعك هكا، ما كيتخشيش بسرعه وما كيبقاش ما كتجيش قاصحه، باش ما تعذبناش في ملي نبغيو نطلقوها. ولا درنا عاوتانك الجاريه هكاك ما كتجينا الشباكيه قاصحه. الا درنا العجينه مطلوقه بزاف، الشباكيه ملي كنبغيو ناكلوها كتجينا قاصحه. هنا صافي كنقطعوها هكاك طريفات صغار وكنديرها في واحد البلاستيكه، ضروري نديروها في بلاستيكه باش ما تنشفش لينا. صافي هنا مباشره كنحيد ديك المعينات اللي خدمت بهم وكنبداو نطلقوا في العجينه، ما نحتاجو نخليوها ترتاح ولا شي حاجه. صافي هنا كما كتشوفوا معايا كنشدوا ديك العجينه كلها كنطلقوها بحال هكا بالدلك، كنبقاو نطويوها على هذا الشكل باش كتعطينا النتيجه احسن. هكا كنديروا ليها وكنحطوها في واحد البلاستيكه
حتى كنكملوا الكميه اللي عندنا كامله كنطيوها الطريقه، عاد كنبداو نطلقوا العجينه ديالنا. اللي عندها الماكينه راه كتطلقها بالماكينه، واللي ما عندهاش الماكينه راه حتى بالدلك راه كتطلق لنا الماكينه الدور ديالها غير كتسربينا وصافي. اللي ما عندهاش الماكينه تطلقها غير بالدلك. هنا من بعد ما كملتهم كاملين درتهم هكا بديك الطريقه اللي جمعتهم بها. دابا غنبدا نطلق شباكيه. صافي هنا كنقطعوها شرائط طوال. انا عندي الماكينه غنطلقها في الماكينه. صافي ما كتشوفوا السمك ديالها ما كنرقوهاش بزاف وما كنخليوهاش غليظه باش تجينا شباكيه زوينه. ما نديروهاش رقيقه بزاف وفي نفس الوقت ما نخليوهاش غليظه. فينا كما كتشوفوا معايا انا كنقطع كندير 4 ديال الشرائط. اللي بغات دير خير كاين اللي كدير 5 كاين اللي كدير 6، يعني هذيك كل وحده كتدير الطريقه اللي بغات في الشباك. انا الشباك ديالي هذا اللي الشباك اللي مولفه كندير. هنا راه كنت بديت كنشبك. وكيلو ديال الطحين صراحه راه دغيا كيوجد، راه ما تيديش للوقت، ما تيديش لنا الوقت بزاف. هذه الطريقه ديال الشبك ديالي. صافي من بعد ما كملت الشباكيه ديالي خليتها ترتاح واحد شويه، واحد تقريبا واحد الساعه. صافي بديت كنقليها. اللي بغات تخليها تبات مع دابا البرد واخا تبات ماشي مشكل. اللي ما عندهاش الوقت بغات تخليها تبات راه كتصاوبها مثلا بالليل وفي الصباح عاد كتقليها. انا خليتها ارتاحت غير شويه وقليتها في نفس النهار. كما كتشوفوا معايا العسل تا هو مصاوبه بيديا. دابا نحط لكم الفيديو ديالو. كيجي زوين وكيجي هكا تيلصق في الشباكيه، كيعسل لينا الشباكيه مزيان. الطريقه ديالو حتى هي سهله. كنديروا الزيت كيسخن، ما كنسخنوش الزيت بزاف يعني كنسخنوا الزيت كنجربوا كنديروا وحيده. ملي كنلوحوا وحيده في الزيت وكتطلع لينا الفوق كنعرفوا الزيت راه سخن. الا خلينا الزيت حتى سخن لينا بزاف كيحرق لينا الشباكيه. يعني يكون الزيت ما سخنش بزاف وما يكونش بارد كما كنشرح لكم. صافي الشباكيه ملي كنبغيو نحيدوها عاوتاني المقله ما كنخليوش حتى كتحمر بزاف، حيت ملي غنحيدوها من المقله ونديروها في العسل غادا تزيد تحمر لينا. داكشي الشباكيه يلاه كتذهب لينا كنحيدوها من الزيت. صافي انا فاش الكميه اللي كنحيدوها من المقله كنديروها في العسل وكنخليوها واحد 10 ديال الدقائق حتى 15 دقيقه كتعسل لينا. عاد كنحيدوها عاوتاني كنديروا الكميه الاخرى. وهذه هي الشباكيه ديالنا كما كتشوفوا كلها كتجي مجعبه وكتجي معسله. عطيتكم طريقه سهله وبسيطه ما فيهاش تعقيدات. اي وحده يمكن لها تصاوب شباكيه في دارها بهذه الطريقه هذه. وكنتمنى من الله الا عجبكم الفيديو ما تنساوش بارطاجي مع صحابكم وحبابكم وديروا لي كومنتيرات زوينه بحالكم وديروا لي لايك. ما تنساوش لي لايك الفيديو، راه ما كديروش لي لايك كتنساو لايك ما كديروش فضلا وليس امرا. يعني اللي شافت الفيديو ملي تشوفي الفيديو عافاك دير لي لايك، ما تنسانيش بلايك فضلا وليس امرا كما قلت لكم. وشكرا لكم بزاف للتتبع ديالكم القناه ديالي. وبسلامه عليكم الفيديو الجاي ان شاء الله.